انا جيت لبرج فاس باش نتقدى حويجات حيت ما بقى لي والو. vraiment اليوم ما لقيت ما نلبس، نيت لبست داك الكسوة الزرقاء ما عجبتش با بالتالي. المهم جيت باش نتقدى. شوفوا اختاريت هذا الشيء هذا، نقيسو دابا وانا معاكم، نشوف داكشي اللي غيجيني، اللي ما غيجينيش ماشي غنجيو ناخذ، فهمتوا؟ دوز عليا ال rideau. عرفتوا شحال وانا كنقيس في داك الحوايج، حتى حاجة ما جاتني، غير واحد التيشيرت بحال هذا هو اللي جاني صافي، حتى حاجة والو، كلشي كيجيني صغير، واللي جاني كيبيني غليظة بزاف، فهمتوا؟ واحد les jupes بينوني غليظة بزاف، ما عجبونيش. دابا عاوتاني نجرب حظي نشوف هادشي واش اللي خدي ولا لا. الصراحة الغلط كيخليك تاخدي شي حاجة واخا ما تكونش عاجبك بزاف، غير حيت جات قدك. هادشي اللي كان كيوقع لي، ودابا تحمست وليت كناخذ غير XL. فاش كنت كنختار XL حسب صافي راه نضعف، فهمتو؟ مازال، ولكن قبل ما ندير التكميم كنت حتى داك ال double XL ما كتجينيش، فهمتي؟ دابا ال double يقدر يكون فيها شوية ديال الخير. ان شاء الله، يلا. البنات شوفوا معايا هذا، دابا هو ما جانيش مزيان، فهمتوا؟ هنايا راه مازال ما تسدات ليش، ولكن غناخذو حيت هذا فاش نزيد نضعف شوية غيجيني، فهمتوا؟ خصني نضعف شوية وغادي يجيني، غناخذو. يجيك زوين. نخليه السكر، شي زوين، اللون ديالو فن. عندي واحد la veste كتشبه له، وهاد الكرش خصها تزول. البنات شوفوا معايا هاد الكسوة هادي، كنت مزيره زعما نشريها، واخا راه جايني مزيره عاوتاني. شوف هاد السلطة الكرش كتبان. الضعاف، الضعف غتجيك زوينة بزاف. هادي ما عرفتش واش نشريها ولا لا. شوفي الثمن، شوفي الثمن. 370. بان لي ما نشريهاش، ما عرفتش. ماشي دعوه. ماشي زوين اصلا بزاف، وهاد السلطة الكرش انا كنكره الحاجة اللي تبين ليا هادي. شوفوا معايا هذا حمقني، غير هو جا كيجي قصير بحال هكا واعر، ياك البنات؟ كيحمق، عجبني هذا الصراحة. شو بالكم ناخذ؟